عم عامر، البطولة رقم 26 l'Espérance، شبعت عاد انت بطولات، قداه انت من بطوله انت كتبعها؟ تاع 1942، 25 كل حضرت عليهم الاخرين. تبارك الله. كيفاش عشت البطولة ذي؟ كيفاش؟ كيفاش عشت البطولة ذي؟ هذه bon فيها شوية تشويق، خاطر فما الاخوان نتاع صفاقس كانوا معناها talonnés، من بعد كان الربحه نتاع ال Club ومن بعد نتاع صفاقس، هذيك اللي معناها حلت الباب، ولينا املنا كونهم فما possibilité باش واحد يهز بطوله. بطولة السنة بطولة معناتها تعبنا عليها برشا، بطولة ما كانتش سهلة، معناتها parcours كان صعيب، كان معناتها كنا عاقدين العزم surtout باش نرجعوا البطولة هذه لباب السويقه. الحمد لله معناتها كنا مركزين comme il faut وربحناها معناتها قبل جولتين باش نكملوا نخدم بريحيه كبيرة ان شاء الله. كما ريتو ما كانت سهلة ظهر الموسم هذا، l'épreuve اللي قبل deux journées يعني حسمنا officiellement امر البطوله، ما كانت سهله، كان فما منافسين اللي لعبوا jusqu'au bout، قلقونا، تعدينا فترات خايبين، عرفنا كيفاش نخرجوا منهم. البطولة هذيك هي اللي عنده ديما نفس اطول من الناس الكل، اللي عنده effectif حاجة مهمة ياسر باش يكون باش يعمل ال turnover نتاعو في اوقات معينه. الحمد لله ظهر لي البطولة نستحقوها عن جدار. مبروك علينا البطولة هذه. يظهر لي championnat ديما تتويج معنا يفرح، وتتويج انك يعني نفرح اليوم يظهر لي 4 ملايين تونسي ولا 5 ملايين تونسي، حاجة يظهر لي باهيه برشا وكبيره برشا. اليوم توجنا صحيح، ما يظهر لي فما عباد ما تعرفش معناها الحاجات اللي جات ورا التتويج، يظهر لي حتى واحد ما بخل بحتى قطر عرق على خاطر جمعية وعلى خاطر معناها الجمهور اللي تبع فينا. ان شاء الله زينة بطولة لينا يوم الترشح. ياب، اول championnat ليك مع l'Espérance؟ صحيح، اول championnat، اول عام، اول championnat، الحمد لله ربي. يظهر لي واحد ما ينجمش يعمل بداية اخير من هكا. كاو توا صفحة ال championnat وينها، مازال Champions League، كاس تونس، ان شاء الله مركزين عليهم، ان شاء الله نحاولوا نركزوا عليهم على الاخر، خاطر هما c'est vraiment يعني ال Champions League هي الهدف الاول نتاعنا. فرحان برشا، يعني اول championnat مع l'Espérance، يعني فرحان برشا برشا. جاء الانتصار، يعني جاء اللقب بعد تعب كبير، تعبنا باش يعني تحصلنا على اللقب هذايا. ان شاء الله زينة بطولة لينا يوم الترشح. بالنسبة لك انت معناتها في جت période اصابه ومن بعد على البنك ومن بعد رجع خالد معناتها titulaire، كيفاش عشت هذه؟ ما هذيك كيما التقلبات نتاع البطولة ككل، يعني بديت نلعب ومن بعد تعرضت لاصابه، رجعت بعد مده، قعدت شوية على البنك، رجعت نلعب. هذيك peut-être القوة نتاع الترجي، اللي وقت اللي يغيب واحد ولا زوز المعوضين يكونوا في المستوى ويقعد يقعد يعني الفريق يدور كما يلزم. parmi les joueurs، اكثر joueur تلعبوا في ال championnat هذه، معناتها ما ارتحتش، الحمد لله يا ربي. هذه حاجة باهيه لي انا، معناتها اللي واحد لعب في الماتشات الكل وكان عنده قسط كبير في ال championnat هذه، الحمد لله. l'essentiel اللي كما قلت فرحنا الجمهور نتاعنا. بالنسبة لي انا صحيح اليوم شاركت 10 ماتشات برك من 28 ماتش في البطوله، mais quand même يظهر لي سامح واحد فرد من المجموعة ويعني والناس كلنا نفرحوا لبعضنا، que ce soit اللي يلعب ولا ما يلعبش. اليوم فرحان بالبطوله، تبقى في ال palmarès نتاعو. كنت موجود انا من اول البطولة الى اخرها. شكر كبير لكل المدربين اللي ساهموا، للاعبين، للاطار الفني، للاطار الطبي. كانت صعيبة البطوله، صعيبة لانه نادي صفاقسي n'a pas lâché كما يقولوا. نادي الافريقي ذهابا كامل معنا كان الاول، اعثر في اخر مباراة في الذهاب، donc الترجي قفز للمرتبه الاولى وما عادش سايبها. donc الحمد لله، كما يقولوا خبره اللاعبين، الاصرار نتاعهم، ثقتهم في امكانياتهم، والعمل اللي يتعمل معناها في الاسبوع و l'ambiance، معناها ثم حاجات ممكن ما يراوهاش معناها ماهيش ظاهره للعيان، لكن ثم une ambiance de vestiaire، ثم groupe يحب بعضه، ثم ناس تحترم بعضها، ثم رئيس جمعية واقف على كل كبيرة وصغيره، ثم مسيرين كما معناها رئيس الفرع، كما الناس الكبار كما عمر البحري. donc c'est un tout راهو، فهمت، ونخدموا dans la sérénité، c'est très important.